عندك باك سنة وتوا بديت تريفز في حد شيء، الفيديو هذا ليك. انا كيفك عامل تالي كان عندي باك وبديت الريفز قبل بشهرين، ولكن نجحت ب mention الحمد لله ça va. على هذا باش نعطيك خمسة حاجات اني يعاونوني باش اني ننجح، وان شاء الله يعاونوك انت زاده. OK، اول حاجة لازم نلغيو مواقع التواصل الاجتماعي الكل. صدقني ما باش ينفعوك في حتى شيء غير انهم باش يحطوك في مقارنة مع غيرك، وهذا الشيء باش ياثر على نفسيتك، donc نلغيوه. OK، تو باش نجيو للنصائح الدراسيه. بالك طيح حتى درس، حاول ريفز الدروس الكل. صدقني possibilité كبيرة نجم يجي الدرس اللي كنت ناوي انه ما يجيش. ف مش نعطيك astuce صغيرة تنجم تعتمدها. اني par exemple ريفزت les chapitres الكل، كل chapitre juste نقراه، ناخذ عليه فكره، نلخصو، ومن بعد نخدم deux exercices من الباكيت اللي قدم عليه ونتعدى ال chapitre اللي بعده. كان فضل لي وقت نتعدى نعمل طلع على chapitres، فما possibilité كبيرة انهم يجيو. كيك تضمن انك ريفزت les chapitres الكل ويكون عندك فكرة عليهم باش كي يجي ما تصدمش. ننصحكم بالك تطيح حتى chapitre. OK، quatrièmement، افهم ما تحفظش. بالحق افهم ما تحفظش. عمرك ما تحفظ exercice maths كيفاش يتخدم، افهموا كيفاش تخدم باش كي يجيك exercice اخر تنجم تخدمه بكل سهوله. OK، اخر نصيحه، رد بالك اول ما تخرج من ال examen تقعد تتناقش انت وصحابك على ال examen كيفاش عديتو، شنو الصحيح وشنو الغلط. صدقني باش ياثر على بقية les examens. حتى لو كان عديتو بالخايب عادي، روح طول الدار، ما تقعدش تحكي انت وصحابك. الحاجة دي باش تكمل تاثر لك على بقية les examens على الاخر. و finalement نحب نقول ان شاء الله بنجح الناس الكل، وان شاء الله les examens الكل يجوا في المتناول يا ربي، وان شاء الله نسمع اخبار باهيه الكلكم نجحتوا. يلا bye.